Maintenant, خصنا نتعرفوا على la notion de la concentration molaire. C'est quoi la concentration molaire comme notion chimique? Je commence par une activité expérimentale suivante. Par exemple, on ajoute la même quantité de cristaux de sulfate de cuivre de CeSO4 à différents volumes d'eau. يعني نضيف نفس كمية مادة بلورات النحاس الثاني لأحجام مختلفة من الماء. ماذا تلاحظ وماذا تستنتج؟ كما كتلاحظوا معايا كناخذ نفس كمية المادة من اليمين إلى اليسار نضيفها في أحجام مختلفة من الماء. فمثلا في التجربة الأولى أخذنا حجم 5 مليلتر، في التجربة الثانية 10 مليلتر، في التجربة الثالثة مثلا 20 مليلتر من الماء. ماذا تلاحظون وماذا تستنتج؟ إذا نقتصر على الملاحظة. نلاحظ كما كتلاحظوا معايا هنا بأن لون المحلول يعني ينقص، بحال قلنا هناك تخفيف للمحلول، وبالتالي تركيز هذا المحلول ينقص من اليمين إلى اليسار. إذا كلما كان حجم المذيب أكبر كلما كان تركيز هذا المحلول أصغر. هناك علاقة ما بين التركيز والحجم، وهي علاقة تناسبية عكسية، أي أن الحجم يتناسب عكسيا مع التركيز. كلما كان حجم الماء أو المذيب أكبر إلا وأن التركيز يصغر، وهذا الشيء بان لنا من ناحية اللون لكي يكون خفيف من اليمين إلى اليسار. Donc, on remarque que l'intensité de la couleur de la solution devient plus faible lorsque le volume de solvant devient plus grand. On conclut que la couleur de la solution et donc sa concentration est inversement proportionnelle au volume du solvant utilisé. Donc, هناك علاقة تناسبية عكسية بين الحجم والتركيز. دائما نفس النشاط. On ajoute les différentes quantités de cristaux de sulfate de cuivre au même volume d'eau. يعني هنا درنا تجربة عكسية، قمنا بإضافة مختلف كميات مادة بلورات النحاس الثاني إلى نفس حجم للماء. Que remarquez-vous et que concluez-vous؟ ماذا تلاحظ وماذا تستنتج؟ إذا كما كتلاحظوا معايا دائما من اليمين إلى اليسار. من اليمين مثلا أخذنا 2 كيلوغرام من بلورات النحاس الثاني في واحد الحجم ديال 100 مليلتر دو ديال الماء. في التجربة الثانية اللي هي في الوسط أخذنا 4 غرام من بلورات النحاس الثاني في نفس الحجم 100 مليلتر. وفي التجربة الثالثة قمنا بالرفع من كمية المادة، أي أخذنا مثلا 10 غرام من بلورات النحاس الثاني في نفس حجم الماء. اش كنلاحظوا هنايا؟ إلا لاحظتوا معايا بأن العكس هنا، بأن اللون يتزايد شدة، كيكون مخفف ويعني وكيتزاد الشدة ديال اللون. وإلا قلنا كتزاد الشدة ديال اللون يعني حتى التركيز ديال المحلول يتزايد من اليمين إلى اليسار. إذا هنا نستنتج أن التركيز له علاقة مباشرة مع كمية المادة أو مع الكتلة. كلما كانت كمية مادة أو كتلة المذاب كبيرة كلما كان التركيز كبيرا. Donc, on remarque que la couleur de la solution devient plus intensité lorsque la quantité de matière du solide augmente. On conclut que la couleur de la solution et donc sa concentration est directement proportionnelle à la quantité de matière du solide. هناك قاعدة تناسبية مباشرة بين كمية المادة والتركيز. من هنا من هذا النشاط ممكن نعطي واحد لا ديفينيسيون ديال التركيز المولي. La concentration molaire d'une espèce chimique X، ديك X هي واحد النوع كيميائي moléculaire dans une solution est exprimée par la relation suivante. La concentration molaire X d'un espèce chimique كيساوي كمية المادة مقسومة على الحجم، la quantité de matière divisée par le volume. L'unité de la quantité de matière c'est mol, l'unité du volume c'est litre, et par conclusion l'unité de la concentration effective d'un espèce chimique est mol fois litre moins 1. فمثلا المثال اللي عطينا سابقا ديال ملح الطعام عند إذابته في الماء، نحصل على محلول أيوني
يحتوي على أيونات Na+ Cl-. إن أردنا حساب تركيز الأيون Na+، ديك إكس غادي نعوضوها ب Na+. دونك بين معقوفتين تركيز Na+ يساوي كمية مادة Na+ مقسومة على الحجم. نفس الشيء بالنسبة لتركيز Cl-. تركيز Cl- يساوي كمية مادة Cl- مقسومة على الحجم. بخلاصة القول فالتركيز الفعلي للأيونات في المحلول يساوي التركيز المولي للمحلول نفسه، أي أن محلول الأيوني ديال Na+ Cl- كيساوي التركيز الفعلي للأيون Na+ كيساوي التركيز الفعلي للأيون Cl-. من هنا نستنتج بأن التركيز المولي للمحلول C كنرمزو له ب C concentration إيكال لا كونتيتي دو ماتيير ديال السوليتي، يعني كمية المادة اللي ذوبناها ديال NaCl مقسومة على الحجم. وبالنسبة لكمية المادة ديال اللي ذوبنا ديال NaCl كنحسبوها بالطريقة التالية، هي كتلة NaCl كتلة الملح المذاب مقسومة على الكتلة المولية. وبالتالي التركيز C إلا عوضت N بلا ماس سيغ لا ماس مولي غادي نلقى بأن التركيز C يساوي لا ماس ديال NaCl ديال ملح الطعام مقسومة على الحجم V فوا الكتلة المولية لملح الطعام NaCl. فوالا، دونك باش ما تلفوش بأن التركيز C يساوي كمية المادة مقسوم على الحجم. مزيان. الآن إلا بغينا التركيز الكتلي لا كونسونطراسيون ماسيك كنرمزو لها ب Cm كونسونطراسيون ماسيك. دونك التركيز الكتلي بدلالة الكتلة وليس بدلالة كمية المادة. إذا Cm تساوي كتلة المذاب مقسوم على الحجم ديال المذيب، يعني عوض كمية المادة M كنديرو الكتلة مقسومة على الحجم. هذا هو التركيز الكتلي. وانطلاقا من العلاقتين ديال التركيز المولي C إيكال N سيغ V والتركيز الكتلي Cm إيكال لا ماس سيغ لو فوليوم، ممكن توصلوا لواحد العلاقة تجمع بين التركيز المولي والتركيز الكتلي، ونقول بأن التركيز الكتلي Cm تساوي التركيز المولي C مضروبة الكتلة المولية للمذاب. Cm كتساوي C فوا غران N. فوالا، دونك ممكن في شي سؤال مثلا تكون حسبتي التركيز المولي انطلاقا من القاعدة N على V، ويجي سؤال آخر يقول لك استنتج التركيز الكتلي بلا ما دير التركيز الكتلي كيساوي لا ماس على الفوليوم. انطلاقا من التركيز المولي كدير Cm إيكال C فوا لا ماس مولير. اي فوالا. دونك في هذا لاكس غادي كيف نقوم بتحضير محلول مائي دو تركيز معين. Comment préparer une solution de concentration donnée. Bien sûr, on suit les étapes suivantes. Pour préparer une solution aqueuse de concentration donnée de saccharose, اللي هو نوع من السكر de saccharose de concentration C0, on suit les démarches expérimentales suivantes. Placer la coupelle vide sur la balance et régler le zéro pour le bouton calibre, c'est-à-dire la table. يعني خصنا نردو اولا الميزان لا بالانس للقيمه زيرو، كناخدو لا كوبيل باش بغينا فين بغينا ناخدو هاد السوليتي كنديروها فوق لا بالانس الميزان، وخصنا نردو الميزان للزيرو باش ما يحسب لياش الكتله ديال هاد لا كوبيل، الكتله ديال هاد الكوبيل فين بغينا ناخدو السوليتي كتسمى ليطالوناج لا بالانس. Après, à l'aide d'une spatule ou bien une cuillère, placer une quantité de saccharose dans la coupelle et mesurer une masse 50 grammes de saccharose. Donc بالنسبة لينا هاد 50 غرام غير ديال السكروز ما داخلاش فيها لا كوبيل، حيت في ليطاب 1 كنا واخا حطينا لا كوبيل سيغ لا بالونس ردينا الميزان للصفر، باش ابخي ديك 50 غرام سي دو سكروز خاص بسكر السكروز. بعد ذلك entrer à l'aide d'un entonnoir la quantité mesurée de saccharose dans une fiole jaugée propre de 200 ml. Après, rincer la coupelle et l'entonnoir avec de l'eau distillée بالماء المقطر en récupérant l'eau de rinçage dans la fiole jaugée. Par suite, à l'aide d'un éprouvette gradué, remplir les 2/3 de la fiole jaugée avec de l'eau distillée. يعني كنعمرو غير لي 2/3، كناخدو واحد لبروفيت غراديي مدرجه انبوب مدرج
وكنعمروا لي 2 tiers de la fiole Joji avec de l'eau distillée. يعني ما خصناش نعمروا حتى لو تيتر اللي بغينا، كناخذوا غير لي 2 tiers باش يمكن لينا نديروا الميلانج. الا حيت الا عمرناها كامله دو الديبار on peut pas faire le mélange d'une solution. يعني حتى نخلطوا مزيان عاد ديك الساعه نكملوا بلو ديستيلي حتى الفوليم اللي محتاجين. Voilà. Fermez l'ouverture de la fiole Joji et agitez bien jusqu'à ce que le saccharose se dissout. يعني كنسدوا الفوهه ديال الفوهه ديال لا فيول جوجي وكنخلطوا مزيان هذا المحلول حتى نتاكدوا بان السكر تمت اذابته. بعد ذلك نضيف الماء حتى الفوليوم اللي محتاجين في Ajoutez de l'eau distillée jusqu'à ce que vous rapprochiez du trait de jauge de la fiole Joji. Voilà. Donc باش نعرفوا بلي ان وصلنا للفوليوم كنحاولوا نقراو اوريزونتالمون، يعني كنحط العين ديالي افقيه على ديك الفيول جوجي وكنشوف واش وصلت لو تري اللي بغينا. في لوكا الا باقي خاص شويه on doit ajuster par une pipette ou bien une piscine le niveau de l'eau distillée goutte à goutte jusqu'au le trait de jauge. بالنسبه لا بيبيت او بيان لا بيسيت هي هذه في الصوره، يعني كنبرونديفو غوت ا غوت باش ما نديباسيش الفوليوم اللي بغيت، اي كوم سا غادي نكونوا لقينا واحد الكونسونطراسيون بيان بريسيز. Refermez la fiole Joji et agitez-la pour obtenir une solution S0 de saccharose. Donc, durant خلال التحضير ديال هذا المحلول ممكن نطرحوا دي كيستيون سويفونت. Pourquoi rincer la copule et l'entonnoir? Tout simplement, on rince la copule et l'entonnoir pour éviter la perte de la quantité de saccharose et obtenir ainsi une solution avec une concentration précise. يعني كنقوموا بعمليه الغسل علاش؟ باش نحيدوا لي طاش ديال اوتر رياكتيف اللي ممكن يكون ديجا في لونطونوار او بيان في لا كوبيل. كنغسلوه بلو ديستيلي عاد كنديروا القياس ديال المحلول الجديد باش نحصلوا على واحد الكونسونطراسيون بريسيز سي با بيرتوربي بار لي زوتر غوت او بيان لي زوتر طاش دي زوتر رياكتيف. فوالا. Et pourquoi le niveau d'eau est-il ajusté par un pipette au trait de jauge? يعني السؤال هو علاش كنضيفوا يعني كنكملوا لو تري اللي بغينا en utilisant un PP ou bien voilà ou bien un PCT. Tout simplement c'est pour obtenir un volume bien précis et une concentration bien précise. يعني باش ما نفوتوش داك لو تري désirable. Le niveau d'eau est ajusté par un pipette au trait de jauge de sorte que le volume de la solution soit précis et ainsi obtenir une solution avec une concentration précise. Maintenant, on calcule la concentration C0 de la solution S0. Solution يعني de saccharose. On a déjà la relation qui dit que la concentration C0 égale la quantité de matière de soluté, dans ce cas-là c'est saccharose, la quantité de matière divisée sur le volume de solvant utilisé. Et ainsi que la quantité de matière كمية المادة كتساوي الكتلة ديال المذاب السكروز مقسومة على الكتلة المولية. Donc نعوضوا la quantité de matière de la masse sur la masse molaire et on obtient la relation suivante. C0 est égal la quantité de matière sur le volume égale la masse divisée par le volume fois la masse molaire du saccharose. كنديروا l'application numérique وكنحصلوا على la valeur 0,73 mol par litre. Et voilà.